الشعب الجزائري، الطلبة الجزائريون يضربون موعدا آخر في الثلاثاء 111 للإصرار على مواصلة المسير، مواصلة النضال ضد هذا النظام لتحقيق السيادة والحرية والكرامة. الشعب الجزائري، الطلبة الجزائريون اليوم يرفضون مسار السلطة. اليوم الطلبة خرجوا كيما الثلاثاء باش يواصلوا النضال تاعهم، باش يندوا بالاعتقالات والقمع اللي راهو صاري. الجزائر ماشي عسكري.